وصل صوتك. برحب حذايا بالنائبة عن أفق تونس هاجر بالشيخ. عسلامة. عسلامة. أهلا أبو بكر، يعيشك لاباس ومرحبا بمستمعينك الكل. هاجر بالشيخ أحمد زميلتنا زميلتنا عندك ننسى ساعات اللي أنا كنت في الإذاعة وديما شرف لي يعني نمشي الإذاعة مرحبا. أول سؤال، تعليقك على 50 صوت اللي جبتوهم في ألمانيا؟ أنا قلت اليوم في الصباح في إذاعة أخرى، عطيت موقفي من صحوة الانتخابية، يعني بعد كل الانتخابات جينا صحوة في الصباح أنه حقيقة الصندوق ما يملكها حتى حد. الحاجة الثانية هو أنه ما فما حتى اليوم صبر أراي نجم يعطي تكهن بالحقيقة حقيقة النتيجة 100%، مع احترامي لكل أصدقائي اللي يخدموا في المجال هذا. الحاجة الثالثة أنه الامتناع عن التصويت ومعناتها لابستونسيون في حد ذاتها تؤدي الاحتفاظ تؤدي إلى نتائج كمان هكا، إلى صعود طيارات معناتها ربما احنا ماناش متفقين عليها. وحاجة الثالثة الأخيرة عفوا وما هيش أقل أهمية، هو أنه المشهد السياسي اليوم مازال متلوث، مازال ما صفاش. هذا هو تعليقي على الانتخابات، معناتها نتيجة الانتخابات. شكون يتحمل مسؤولية 50 صوت اللي جابها أفق تونس رغم أنه نزل بالثقل متاعه؟ كيف تشوف النسبة متاع المشاركة معناتها نسبة مشرفة، ما نقولش لا. وزيد 50 صوت 50 من نترش 50 صوت، شوف 1300 شوف معناتها 5 فاصل قداش بالمئة، هذاك هو النتيجة معناتها. هاجر ميني بوس. اي لكن انت شفت قد من واحد صوت ولا 1300 على 22,000 معناتها نسبة تحشم، يعني هذا هو. انتم ساهمتوا فيها كحزب أفق تونس، ساهمتوا فيها لأنه ما عملتوش موبيليزاسيون. احنا القيادات نتاعنا عملوا موبيليزاسيون، ناس مشات وسافرت لألمانيا وحضرت في الحملة، ولكن معناتها ربما يلزم أنا شاركتوا ما جبتوا كان 50 صوت، هذه خطورة كبيرة. يلزم الناس تراجع ربما طريقة العمل ولا ما نعرفش شنو اللي مشي، لكن أنا نحترم برشا معناتها المترشحة متاعنا اللي هي المثال ولا نموذج لأفاق تونس، معناتها للأفاقيين، بنت المصعد الاجتماعي، يعني من جهة من ولاية المهدية وعاشت في ألمانيا، ومثال فريمون مثال للمصعد الاجتماعي. أنا نعتز بها وكانت تنجم تكون كانديدات على كل حال. معناتها ما نراش وأنه معناتها ياسين العياري باش يكون أحسن، ولا فما ظروف آلت إلى صعوده وانت تعرف. ومن بعد مازالت فما دي بيريبيسي أخرين لأنه مطلوب للعدالة، وهذه حاجات أخرى ندخل فيها، ذولي مش هذا موضوعنا اليوم. زوز وزراء زوز كتاب دولة قدموا طلب إعفاء لرئيس الحكومة اليوم، ورئيس الحكومة رفض طلب الإعفاء باعتبارهم ما عادش ينتميوا إلى أفق تونس اللي قرر الخروج من الحكومة وثيقة كارتاج اوتوماتيكمون، وأنهم اليوم موجودين على ما نعرفش أنا على شق من أفق تونس أو موجودين كمستقلين. خليني ساعة نقول مش شق، أنا نكرهها كلمة شقوق، هو طيار، فهمت؟ على خاطر احنا المجموعة على كل حال اللي عبرنا على استيائنا من الموقف، ما استقلناش من أفاق وما خرجناش. وهني نحب نطمن الرأي العام ونطمن الناس اللي عبد القدوس السعداوي استقال من أفاق تونس. قال هكا اليوم، ولكن أنا ما زلت ما تكلمتش معاه، دوك ما نجمش نقول. هو تكلم معنا وقال استقلت. أي أنا كنت في ثنية دوك ما خلت. هو تكلم معنا وقال استقلت. هذايا توم بعد نعلق عليه. هو طلب إعفاء احتراما لقرار مؤسسات الحزب. المؤسسات الحزب قالت معناتها المؤسسة، وإحنا نحترموا الديمقراطية، لما أن عندنا مؤاخذات على طريقة أخذ القرار وعلى شو مؤاخذاتكم؟ صار مجلس وطني استثنائي يوم السبت. مجلس وطني استثنائي يوم السبت، دعا له رئيس الحزب ياسين إبراهيم. مفروض يدعي له رئيس المجلس أو ثلث الأعضاء، ما عندوش حق الرئيس، ينجم بطلب من الرئيس، مش هو يدعو. هذه قراءة للفصل 38. هذه مش، شوف خليني نقول لك أبو بكر، مش هذا الإشكال، مش في الإجراءات. احنا نحترموا الديمقراطية، وبالمناسبة نحيي زملائي، وأنا عمري معناتها في الحزب حتى كان عندي مؤاخذات واختلاف في الرأي، يمكن احترام كبير للناس الكل وحتى على آرائهم المختلفة. هذه معناتها لا مجال منه، والقرار نعتبر وأنه تخذي بديمقراطية، كان هي الديمقراطية. لكن من بعد عنا مؤاخذات على مسائل أخرى، يعني كيفية
أخذ القرار واستغلال القانون المالية لأخذ هذا القرار. هذا هو اليوم اللي نأكد عليه أنه ماهيش استقالة، هو طلب إعفاء، وهذا هو معناتها اللي قدموه الوزراء متاعنا، طلب إعفاء. لكن احنا دخلنا في وثيقة كارتاج، وأنا نعتبر أن وثيقة كارتاج كانت الأرضية الوحيدة اللي حقت استقرار سياسي، سواء معناتها من ناحية معناتها المشهد السياسي أو في محاربة الفساد أو في محاربة الإرهاب. اليوم معناش حل آخر ومعناش أرضية أخرى تجمع بين مختلف القوى ومختلف المنظمات اللي مشاركة فيها. هذه اللي وصلنا له. لكن اليوم الوزراء متاعنا احتراما لقواعد الحزب واحتراما للقرار اللي تخذيه نهار السبت، قلت رقم المؤاخذات، وانا ما جيتش هنا باش ننشر الغسيل متاع الحزب، وما زلنا متمسكين وما غادرناش الحزب، وافاق تونس مش باش ينقسم، وماناش باش نستقيلوا من افاق، وماناش ماشيين نداء تونس كما قاعد يتشاع معناتها ما بين توا نهارين والعباد تتكلم وعلى المناصب وعلى الكراسي. اليوم الوزراء متاعنا عطاو مثال في الديمقراطية، عطاو درس للناس الكل أنهم متحملين مسؤولياتهم الحزبية والوطنية. قدموا طلب إعفاء احتراما للقرار، ولكن السيد رئيس الحكومة رفض هذا الطلب، وهذا حقه، لأنه ربما الأصل في الأشياء وقت اللي حزبك خرج بيان وقال الإعلان عن رفضه لمحتوى قانون المالية بصيغته كذا، القطع مع المنظومة السياسية الحالية المنبثقة عن وثيقة كارتاج لحيادها عن الأهداف التي وضعت من أجلها، تم فراغها من محتواها كذا، وأن حزب إفاق تونس إذ يعرب عن تحرر من هذه المنظومة فإنه يقرر دعوة ممثليه في الحكومة إلى الانسحاب من مهامهم، منوها بالمجهودات الجبارة التي بذلوها طوال استلاحهم كذا. واضح. خليني نقول قانون المالية لا ما ترجعش قانون المالية، أعطيني فيه إذا كان أنت اليوم بس موجود في الحزب وحزبك قرر دعوة ممثليه في الحكومة إلى الانسحاب، أنت اليوم موجود بصفتك شنو في الحكومة؟ 4 زوز كتاب دولة وزراء بصفتهم شنو؟ ممثلين شكون؟ أي أما اليوم هما قدموا طلب إعفاء، ولكن هما مضطرين اليوم. عبد القدوس السعداوي استقال، ولكن هما مضطرين. رياض مؤخر جمد العضوية متاعه، يعني الأعضاء الآخرين مضطرين أنهم كذلك يجمدوا العضوية متاعه. باش تقول لي بنا صفة هذاك الحفاظ عليهم في الحكومة، هذا قرار سيادي لرئيس الحكومة، هو حر باش يخلي العباد. ولكن حزب إفاق تونس قرر أنه ينسحب من المنظومة هذه. أنا شو نحب نقول؟ أنا اليوم معناتها اللي ربما المؤاخذات اللي عندي على معناتها على أنه اليوم احنا عنا رأي مخالف، وانت شفت البيان متاعنا معناتها قيادات 9 قيادات من حزب إفاق تونس، ما همش فيهم حتى أعضاء مؤسسين، ما همش شوية ولا طريف، فيهم 3 نواب، وفما ناس على الربوة ما زالت ما تحبش تعطي رأيها للعموم. ولكن هذا أنك فما اختلاف في الرأي مع مجموعة من القيادات يلزمك تاخذ به، ويلزمك تسمعه، ويلزمك معناتها احنا اللي نعرفه، سامحني عزيزي الشيخ أحمد قيادية في إفاق تونس والنائب، اللي نعرف أنه الدعوة صارت من ياسين إبراهيم، أنه الحضور في المجلس الوطني كان حضور مش كبير. فما ناس عندها توكيل، فما برشا عندهم توكيل، فهمت، صوتوا بالتوكيل. احنا اللي كنا مش متفقين انسحبنا وقت التصويت، عدد كبير من القياديين انسحبنا. نتيجة التصويت اتنشرت، وما هوش 75% كما تقال اليوم الصباح، اتنشرت على الصفحة. أنا شوف قديش نسبة التصويت؟ تقريبا يظهر لي 93 مع حسب اللي تنشر في الصفحة نهارتها، ومن بعد تنحى من الصفحة. أنا شوف احنا مش هذا المشكل. 93 على قديش؟ المشكل اليوم شوف 93 على قديش؟ على 176 ولا 100 تقريبا 180 عضو. شوف المشكل اليوم معناها تقريبا 50%. اي شو هذه كلها يا ابو بكر، هذه كلها تفاصيل مانيش هذا، احنا ما نحبش نرجع على اللي تعدى، خلينا نخمو في المرحله هذه وفي اللي جاي. احنا يلزم الناس الكل تعرف اللي افاق تونس ماهيش ياسين ابراهيم، اللي افاق تونس فيها قيادات وعندها اراء ويلزم تحترمها. وقت اللي قلنا احنا تطويع المؤسسات، راهو احنا نواب وارائنا تحترم، واحنا عندنا زاده حريه القرار وحريه الراي. واحنا وقت اللي خذينا قرار في التصويت على قانون الماليه، خذيناه القرار متاعنا كان نابع من احترامنا لقرارات سابقه للهيكل بيدو اللي هو المجلس الوطني. المجلس الوطني عنده دوزاكت ماجور، صوت على نيل الثقه للحكومه، وصوت تقريبا 3 ولا 4 معناتها في الاشهر اللي فاتت الكل صوت على البقاء في الحكومه. انت كي تحب تخرج من الحكومه ما تجيش 3 شهور للتالي وتهز الوزراء وتقول لهم اجا ادخلوا للحكومه، ايش اعملوا برامج واخدموا في الحكومه. دونك احنا القرار متاعنا
وكان نابع من احترام لقواعد الحزب وللهيكل هذا. هذا وقت ياسين ابراهيم جاء المجلس ومن بعد اقناع النواب. وقت 5 دقائق قبل التصويت طلب النواب باش يحاول يقنع الناس الكل باش للعدول عن فكره. احنا كنا يصوتوا ضد قانون المالي احتفاظ. احنا كنا كونسيكون افيك نو ميم. وانت هاك شفت يعني التصويت الكتله النيابيه هي واجهه الحزب، وهاك شفت البلاد قامت وقعدت على التصويت نتاع الكتله النيابيه. يعني احنا اليوم معناتها فما معناتها محاوله لازاحه راي مخالف. ان اي انسان عنده اختلاف في الراي لازم يحترم رايه. احنا كنا هذا صار بالديمقراطيه هجر. صار بالديمقراطيه. انت تحكي على شنو؟ على نهار التصويت ولا نهار التصويت كل واحد صوت كما يحب، ورئيس الحزب عنده الحق انه يحاول ياثر في النواب. صار بالديمقراطيه. واحنا نجموا نكونوا غالطين ان صوتنا معه، لكن انا دفعت على رايي بكل موضوعيه. ومش كان انا النواب الاخرين. هاو نعطيك مثال. النائب حافظ الزويري فما فصل في القانون الماليه يقول باش يزيد الوكلاء السيارات 10%. حافظ الزويري باش يولي عنده 10% ضريبه اضافيه. صوت معه. علاش صوت معه؟ من باب المسؤوليه، على خاطر يعتبر وانه قانون الماليه ما يلزموش يسقط، على خاطر قانون الماليه حاجه مهمه، على خاطر انت وقت ما تنجمش تكون ساق هنا وساق غادي. انت وقت تكون في الحكومه يلزمك تكون كونسيكون افيك تو ميم ومتناسق في الوقت في نفس الكتله نتاع افيق تونس فما نائبه اعترضت على الفصل هذا في علاقة بالسيارات. نائبة اعترضت لأنه عندها شكون معناها مدير في شركة متاع سيارات. والله شوف هذه معناتها مانيش باش نرجع عليه. تعدى في الواحد. انتوكا مش حافظ الزويري ما اعترضش عليه. احنا قلنا نحترمه. شوف احنا كنا منضبطين. أنا اعتبرت وأنه عندي منظم المجلس الوطني. احترمت قرار. نجم نكون غلطة، نجم يتناقش. أما أنه يقع معناتها اتهامي بالاتهامات. أنا شنو المنصب اللي لوج عليه؟ أنا نائبة في المجلس حتى 2019. سميرة مرعي خرجت من الحكومة. شنو اللي قاعدة تلوج عليه؟ شنو الكرسي اللي تلوج عليه؟ المفروض هي وفاتن قليل يكونوا إجري. سميرة مرعي مرأة فاضلة عندها إحساس بالمسؤولية وبأهمية المصلحة الوطنية والدولة. راهو الحزب مهم، لكن مش الحزب ما ينجمش يكون قبل الوطن. واحنا اليوم نعتبره وانه اللي صار زعزعه سياسيه، لانه من نهار السبت معناتها الهاتف معناتها قاعد يرن من الدول الاجنبيه يقولوا الحكومه باش تطيح، من منظمات الماليه الاجنبيه، من الواحد معناتها. وهكذا تشوف انت تداعيات هذا القرار على المشهد السياسي وعلى المشهد الاقتصادي. سيدة هجر بالشيخ أحمد نائبة عن أفق تونس. ياسين إبراهيم قال للحكومة هذه حكومة مافيا ومنظومة مسخ. قال كلام هذا تنشر وتقال في المجلس الوطني وتنشر على صفحتكم. حكومة الترويكا جديدة نهضة نيديا لوبيل. هذا اللي يحكي عليه، رغم أنه ياسين إبراهيم كان وزير في حكومة السيد اللي فيها نفس هذه الترويكا. هو واحد. سمعني خلينا نكمل السؤال باش تبدأ الصورة واضحة. أنتم خرجتوا بيان وقلتوا أنه مستائين استياء عميق من الممارسات المريبة اللي راجت داخل الحزب الأيامات الأخرانية لتطويع مؤسسة الحزب والتأثير بالضغط عليها وحملها على أخذ قرارات بعيدة عن المصلحة الوطنية الفضلى ومصلحة الحزب. ولهنا الجملة المفتاح: خدمة لأجندات شخصية مجهولة التوجه. فهمني. احنا اليوم انت كي تحب تخرج من الحكومة هذه في الوقت هذا بالذات، وين تحب تمشي؟ شنو مشروعك؟ شنو حضرت باش تخرج من الحكومة وباش تكون في المعارضة؟ عندك عباد في النقابات، عندك عباد في الجمعيات، عندك مشروع وطني حاضر جاهز بتمشي. انت حتى الانتخابات البلدية ما فماش قائمات حاضرة. دونك انت اليوم ماكش جاهز باش تكون. ما عندكمش قائمات حاضرة في أفاق؟ مازالوا في طور الإنجاز، يعني نورمالمون 10 أيام يكونوا حاضرين. ولكن انت اليوم شنو حضرت كبديل للمشروع اللي انت تنتقد فيه؟ انا اليوم حتى سمعت انه المحاربه نتاع الفساد كاريكاتوريه. اليوم شكون اللي يحارب في الفساد؟ ترى اعطيني شكون اللي قاعد يحارب في الفساد. الدوله هي اللي تحارب في الفساد، وزير العدل هو اللي يحارب في الفساد، وزير الدفاع هو اللي يحارب في الفساد، وزير الداخليه هو اللي يحارب في الفساد. اليوم انت كي تخلي المكان شاغر لشكون حسب رايك؟ لمن تعود هذه المنفعه نتاع المكان الشاغر؟ واحنا نعرفوا لا للاتحاد الوطني لا تيوغي دي شاز فيد. دونك انت تخدم مصلحه عباد اخرين قبل المصلحه اللي انت تدافع عليها. انا عمري ما نكون مكان شاغر. عندي مكان يلزمني نملاه بالمعنى، ما نزرتيش، ما نهربش من المسؤوليه. ياسين إبراهيم زرته؟
أنا هذايا نعتبره مغادرة. أنت شو تسميه تسميه حاجة أخرى، خروج من الحكومة في هذا الظرف بالذات. ايش معناها؟ يعني أنت تحب تتكلم على الشجاعة، وين الشجاعة في محاربة المنظومة؟ تحب تحاربها من برا، تحاربها من داخل مش من برا. البعض قال أنه ياسين إبراهيم يحضر في 2019 ويحب يقدم روحه على أنه زعيم. شوف هذايا مشروع، أي إنسان عنده طموح سياسي في الحياة مشروع. أنا مانيش ضد الطموح، لكن ما هو غير مشروع هي الانتهازية السياسية. أنا واحدة من الناس معناتها ما نجمش نكون ماشية في مشروع ضبابي ما نعرفش وين ماشيين. أعطينا البديل، أعطينا المشروع. لو كان جاء قال احنا هكا وباش نعملوا هكا اتفق معاك، لكن احنا ما نعرفوش، هززنا وهيا نخرجوا هيا. معناتها انا هذايا فما مصلحه وطنيه، وفما انا على كل حال اعتبره انه اللي قاموا به الوزراء نتاعنا مثالي للغايه ويلزم يقتدى به، على خاطر ناس خدمه البلاد. انت اليوم تجي تقول لهم هززهم للحكومه وبعد 3 شهور تقول لهم ايا روحوا. سامحني، مفاوضات لاليكا اللي قام بها سي هشام بن حمد جاي يجري من بروكسل نهار السبت، مشى كان في مفاوضات لاليكا، مازال كيف بدا تقولوا ليه وقف اغلق الملف وروح. رياض الموخر مجله الجماعات المحليه مازالها شهر ولا 2 وتناقش في البرلمان بعد عام ونص عمل، تجي تقولوا ليه واحد ويا معناتها وتخلي الوزاره هذيك لشكون باش تعطيها الوزاره هذيك، ويجي وزير اخر تو يحب له قداش باش يفهم قانون الجماعات المحليه وحتى يفهم باش يجي يدافع عليه قبل بشهر من مناقشته في المجلس. هذه احنا نعتبروها مراهقه سياسيه. وين الشجاعه؟ مراهقه سياسيه. وين الشجاعه؟ 9 شهور تو ولا 6 شهور واحنا لاهين بالحكومه، ماناش لاهين بالمشاكل الاساسيه نتاع البلاد. برنامج افاق تونس من 2014 شبيه ما خرجش، كان تو برنامج افاق تونس شبيك وقت اللي انت كنت في الحكومه ما خرجتش برنامج افاق تونس وما دفعتش على تخفيض في الجبايه وعلى احنا انت جبت على حكومه حبيب السيد. انا نقول لك حكومه حبيب السيد فشلت، ضربتين ارهابيه. انا ساعه من الناس اللي كنت معارضه لدخول الحكومه، خاطر وخاصه رئيس الحزب، خاطر كنت نرى فيه هو رئيس حكومه، كانت عنده مقومات نتاع رئيس حكومه ومتاع لم الشمل ومتاع انه يكون انسان معناتها جامع ويكون عنده سي ان بون تكنوقراط، وانا نحترمه جدا ونعرف اللي سي ان بون تكنوقراط. لكن اليوم سي با ان بون بوليتيك، يلزموا اليوم يخرج من جبهه التكنوقراط. ياسين إبراهيم يلزم اليوم يولي سياسي محنك. دونك انا تحب تقول معناها هو ان بون تكنوقراط. انت اليوم حكومه حبيب السيد اللي هي فاشله، ضربات ارهابيه، اقتصاد متذبذب، ما حبيتش نخرجوا. وتعرف مش لازم ندخل في التفاصيل نتاع لافير لازار، يعني الحزب تجر في حكومه فاشله في 2015، ورغم ذلك رفضنا. وقت اللي دخلنا في 2016 حكومه يوسف الشاهد كانت فما بوادر نتاع معناتها امل، والتوا ما زالت بوادر الامل، وحكومه قاعده تخدم صحيح مش بالنجاعه اللي نحبوا عليها، مش بالنسق اللي قاعدين نحبوا عليه، ولكن هل عندنا خيار اخر اليوم؟ هل فما مخير؟ راهو تنساو وين كنا، راهو في 2011 و2013 و2000 شوفوا رواحنا وين كنا التالي وين صبحنا اليوم. انا نقول قاعدين نطلعوا، قاعدين نحسنوا، قاعدين نخدموا. دونك ما فماش نسق كما احنا نحبوا، لكن هات نطوروا ونحسنوا، مش نخليوا الكرسي ونزرتيو ومعناتها ونجيو ونقولوا لا هيا اليوم معناتها اكا يزي فيه البركه، انا مش نمشي نخمم نبني الحزب نتاعي وكل شيء. انا مانيش ضدك. شنو الحسابات الشخصيه المجهوله التوجه؟ شوف الحسابات هو انا وانا اليوم بالمناسبه راني مانيش اليوم مانيش نحكي باسمي الخاص، نحكي باسم المجموعة أو على الأقل جزء كبير من المجموعة، لأنه وقت اللي عملنا الوثيقة بعد عبدو السعداوي قال لنا باش ننسحب من الوثيقة خاطر هو مشى في توجه متاع استقالة. أنا نشوف أنه اليوم فما إزاحة للمنافسين السياسيين داخل وخارج الحزب بهذا التوجه الخطير، وفما زادة معناتها نكران للرأي المخالف. راهو توا أنت كي تشوف عدد القيادات هذه كلها القيادات، سميرة مرعي، فوزي عبد الرحمن نائب رئيس الحزب ووزير، رياض المؤخر رئيس المجلس الوطني ووزير، هشام بن حمد عضو الهيئة التنفيذية وكاتب دولة، عبد القدوس السعداوي ناطق رسمي باسم الحزب عضو الهيئة التنفيذية وكاتب دولة، حافظ الزويري عضو مجلس النواب، أنور العذار عضو مجلس النواب، هاجر بشيخ عضو مجلس النواب، فاتن قلال عضو مجلس السياسي وكاتب الدولة للشباب سابقا. يعني القيادات هذه والناس اللي وراها في الجهات وفي الواحد كلهم قيادات في الحزب وفيهم في الحزب. يعني اليوم هذم الكل زعما غلطين وانت اللي على حق وانت فقط على سواب. لماذا ترفض الرأي المخالف؟ لماذا ترفض أنك تسمع وتجلس على طاولة حوار؟ يعني تجيب قرار محضر وتقول هاي نصوت عليه، ما تخذيش في حتى هيئة
على معناتها رسمي الحزب ما تناقشش. انا نقول حاجه برك، الحزب اللي يحب يكبر ما يقولش نول نيت انديسبونسابل، والحزب اللي يحب يكبر ما يكسرش جوانح اولاده، والحزب اللي يحب يكبر هو اللي يعتبر انه نجاح واحد من الحزب نتاعو هو نجاح الجميع. والحزب اللي يحب يكبر ما يجيش يقول في معناتها اجتماع رسمي خلي يخرجوا زوز ولا ثلاثه نواب، ما يسالش المفيد نقعدوا معناتها منسجمين. هذا مش معقول. احنا معناتها ماذا بينا الاختلاف رحمه راهو، واحنا كان يلزم اليوم انا ونعلن عليه انه فما تيار مغاير ولا تيار مختلف ولا معارض داخل حزب افاق تونس، هذه معناتها بادره صحيه. بالعكس يعني انه حزب حي، انه حزب ديمقراطي. واحنا اعطينا مثال في الديمقراطيه في المؤتمر، انه اليوم فما شويه مشاكل طفيت على السطح خاطر مرتبطه بالحكومه، هذايا ماهوش معناتها نتاسفوا له، ولكن ما نجموش زاده نقعدوا مغطين عليه ومعناتها نعطيو صوره اللي هي مش معناتها وتكون خاصه، وانه اشاعات خرجت على اعضاء الحكومه انهم شادين في الكراسي وانهم واحد، يعني هذا الكل مش حلو. اليوم هو الغير منطقي هاجر انه رئيس حزب يدعو نوابه للتصويت ضد قانون ماليه شاركوا في صياغته وزراء متاعه. شوف القانون المالية، ولو أنا ما حبيتش نحكي فيه برشا ونرجع، أنا اليوم راهو طرف مصداقية اللي قعدت في التصويت هذاك جات من عند دابور من عند القيادات هذوما اللي حكينا عليهم، وجات ما كالتصويت نتاع 4 تصور احنا في الحكومة والناس الكل مصوتة ابستونسيون. ساعة احنا حطينا قاعدة قلنا إلى فما ماجوريتي ومينوريتي، المينوريتي تمتنع عن التصويت باش نعطيوش صوره نتاع انقسام. اللي صار انه 5 دقائق قبل معناتها غيروا فما شكون غير رأيه وما وقعش تنسيق المواقف، دونك اللي صار انه جاء ظهرها الانقسام. لكن انت اليوم ما تنجمش تكون داخل معناتها في منظومه مازلت ما خرجتش منها، معناتها شنو التداعي انك تجيب المجلس الوطني بعد اسبوع من تصويت على الميزانيه وتستغل العاطفه نتاع المجلس الوطني باش تقول احنا معناتها انا واحده من الناس عارضت وعندي ما نقول على قانون الماليه ومش عاجبني، وتكلمنا في الميزانيات القطاعيه وقلنا راهو فيه اخطاء وراهو فما حاجات مش مقبوله وراهو هذا باش يفقر قفه المواطن. اجبدوا هاكا لي فيديو وتفرجوا، وقلنا احنا في افاق تونس هاي مواقفنا وصوتنا ضد فصول وطيحنا فصول. هذا هو لكن راهو التصويت على الميزانيه سوني با ان اكت تكنيك، سي ان اكت بوليتيك. يعني انت كي تصوت على ميزانيه باش تمنح ولا مش باش تمنح الثقه، باش تعطي الامكانيات للحكومه باش تخدم ولا مش تخدم. اخر قرار خذيناه هو دخول الحكومه، ما عندوش حتى 3 أشهر وبقاء في الحكومه. دونك ما نجيش انا من نوفمبر لتوا نجي نقرر لا باش نخرج معناتها خاطر انا ما فهمتش علاش ياسين ابراهيم صوت وتقول واستغل قانون المالي. لشنو مش واضح عندي انا التصوير. شوف هو عنده مشروع، شنو هو مشروع ما نجمش انا نقول لك نتكلم في بلاصته. هو توا المفروض اليوم انت دعيته ما جاش، وهذه وجاته الدعوه باش يكون يتعدى قبلك وبعد الرفض قال ما تعداش. وهذه احسن مثال للتفرد بالراي، معناتها هذا احسن مثال. معناتها انا ما نتعدى. انا واحده من الناس كي قلت لي عندك ياسين ابراهيم باش يتعدى قبلك ولا حتى كان جاي بعدي راني ما قلت لكش لا. علاش؟ خاطر انا نقبل بالراي المخالف ونقبل بالنقاش، وعندي ما يكفي من المؤيدات ومن معناتها لي زارغومون اللي يخليني انا ندافع على رايي بكل استقلاليه ونحترم الراي المخالف. اما انت ترفض المساهمه في حصه على خاطر فما حد باش يجي يقول كلام ضد الكلام اللي انت قلته، هذه معناتها كل واحد يتحمل مسؤوليته. انا اعتبر وانه ما قمنا به داخل الحزب معناتها نهار السبت، وان شاء الله نكون غالطه. انا نتمنى اني نكون غالطه على خاطر الاعتراف بالذنب فضيله. كان غلط نهار اخر نجي نقول غلط، لكن انا عندي احساس انه القرار اللي اتخذه نهار السبت مش قرار صحيح، اعتبره انتحارا سياسيا. هذايا مش معقول. يعني اليوم انت يلزمك تجمع، يلزمك عندك القدرة السياسية على التجميع، يلزم تكون عندك القدرة السياسية على التعامل مع المشهد السياسي. خاطر كان جات المعارضة وحدها تجيب حاجة راهي جبهة شعبية أول حزب في البلاد. هاجر بالشيخ أحمد، أنا نحب نفهم كيفاش تخموا كيفاش تتخم السياسة في البلاد، والحق راني مازلت معناها مبتدئ ما عادش نفهم حتى شيء. الحق صعبت علي الوضوع. شهرين التالي نحكيو على الكتلة أو الجبهة البرلمانية التقدمية. شهرين التالي مساندة لرئيس الحكومة في محاربة الفساد، هذا عنوانها الأكبر. مساعدة الحكومة ولا مساندة الحكومة في التسريع بتمرير القوانين. مساندة للحكومة، هذه الجبهة، هذا عنوانها. ثم اليوم
ما عاد نحكيو على الجبهه ما هذه، عادش نحكيو على الجبهه وفات. انا ولدت، انا شوف انا ولدت ميته، كلام سفيان طوبال. لا مش ما نعرفش شكون قالها، ما قالها سمعتش. سفيان انا طوبال. نقولها هكا علاش انا خاطر رفضت من الاول ندخل فيها الجبهه هذه، خاطر من الاول معناتها ما كانش فما حبيتها تنجح، ولكن ما كانش عندي شعور انها باش تنجح. انت يا ريت معناتها قعدنا جمعه باش نحطوا تاريخ اجتماع ديجا معناتها، لكن اليوم معناتها والمكونات نتاعها من اختلافات سياسيه، معناتها من مكونات سياسيه مختلفه، صعيب باش تجمع راهو بين مكونات سياسيه مختلفه. انا دخلت في الجبهه هذه من باب الانضباط الحزبي، انا لاني احترم قرارات الحزب واحترم مؤسسات الحزب، وقت اللي مؤسسات الحزب خذت قرار انا مطالبه باش ننضبط ليه، وانضميت للجبهه، لكن ما كنتش عنصر فاعل، معناتها مانيش داخله لا في النقاشات ولا. دونك اليوم انه التصويت اللي هو اول اكزرسيس تصويت على الميزانيه يصير بالطريقه هذه، هذاك دليل على انه ما فماش امكانيه انه تكون فما جبهه برلمانيه تقدميه. على كل حال هو التنسيق في المواقف بجبهه ولا بلاش جبهه يكون حاجه. شوف انا نحب نقول حاجه، معناتها اليوم انه هذه معناتها اللي صار نهار السبت ظاهرة صحية أنا قلتها، وباش نحاولوا نجمعوا. وأنا دعينا كيفاش نجموا تجمعوا تو؟ لا احنا ما خرجنيش من الحزب، راه مازلنا في افاق، لكن عندنا خلاف خرج لبرا، وهذا نتحملوا مسؤوليتنا فيه. ودعينا حكماء الحزب الى الاجتماع والتحاور والجلوس على نفس الطاوله لحل الازمه. احنا مازلنا نمنوا بمشروع افاق تونس، ومازلنا في افاق تونس، ومازلنا حاملين رايه افاق تونس، لكن ما نختاروش سياسه الهروب الى الامان. ما انا ضد انه نزرتيو، ان نخليو المكان شاغر لغيرنا، انه نعطيو فرصه للناس اللي احنا ننتقدوا فيهم باش هما ياخذوا المكان ويخليوا لهم الفراغ السياسي اللازم باش يخدموا فيه. هذا مش معقول. احنا لكن زاده جاء الوقت ان نطرحوا سؤال، علاش ازمه كيما هكا في افاق وفي الوقت هذا بالذات؟ احنا كان نعملوا جمعيه قدماء قيادات افاق، نلقاو القدماء قيادات افاق اكثر من القيادات الحاليه، معناتها ناس جات وخرجت. علاش زعما حان الوقت ان نطرحوا سؤال. انا شوف انا دخلت الافاق على حاجتين، القيم والمشروع. القيم، من القيم الأهم الهامة في أفاق هي المسؤولية، وأنا كنا ديما واللي نحكي عليهم معناتها زملائي اللي نحكي عليهم كنا ديما على قدر هذه المسؤولية ومتحملين هالمسؤولية، عمرنا ما هربنا من تحمل المسؤولية. الحاجة الثانية اللي هي المشروع. وينه المشروع اليوم؟ أنا نرى وأنه كانت عندنا فرصة من الأول في حكومة تحبيب سيد باش نحطوا برامجنا، ما تحطتش. توا في حكومة يوسف الشاهد قاعدين نحاولوا، ولكن أنا المشروع هذايا الضبابي أن نخرجوا في المعارضة ونكسروا الحكومة ومن بعد يعمل الله هديل، ما نجمش نمشي فيه. شكرا لك هزر الشيخ أحمد القادية في أفاق تونس. شكرا جزيلا. سيجي بحثنا ياسين إبراهيم، وأيضا نجم يرد على كلامك ولا يقول وجهة نظر نتاعو في هو رفض يجي اليوم، دونك رفض لأنه قال ما نحبش ندخل في معناها في نفس البرنامج كي نظهر وكان نعطي صورة خايبة على الحزب. معناها هذا هو رأي ورأي المخالف، معناتها حاجة معروفة في الإعلام. توجينا في وقت، متأكد توجينا في وقت.